بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ومع حلقة جديدة من برنامج دقائق مع المحبوب جل وعلا. واليوم سنعيش في ظلال اسم جديد من الأسماء الحسنى، الشافي سبحانه وتعالى. هل ردتك الأوجاع وأتعبتك الآلام وأشعرك المرض أن الحياة رمادية اللون؟ هل كرهت مراجعة الأطباء وتعبت من السير في ممرات المستشفيات؟ واختلطت في عقلك أسماء العيادات بتواريخ المراجعات بأوجه المرضى؟ إذن ما رأيك أن أطلعك على شيء يغسل روحك من أوجاعها وأتعابها؟ إنه اسم الله الشافي. اسمح لنفسك المنهكة أن تلتقط أنفاسها قليلا لتسمع عن هذا الاسم الرحيم، هذا الاسم الذي ستعلم بعد أن تتفيأ ظلاله مقدار حاجتك إليه ومقدار بعدك عنه. الشافي من أسمائه التي نحمده عليها، نحمده أن تسمى بهذا الاسم واتصف بهذه الصفة، وأنه وحده من يشفي ويعافي أجساد عباده. الحياة حقل أمراض وأوجاع وتنهدات، لذلك فقد سمى الله نفسه بالشافي، لتسجد آلامك في محراب رحمته وتنكس أوجاعك رأسها عند عتبة قدرته. قدر الله تعالى على هذا الجسد أن تنطفئ نضارته مؤقتا حتى يقتنع الإنسان بضعفه وبأنه لا حول له ولا قوة. ولما يأخذ المرض مداه وتنغسل أنت من الدنيا جيدا، يأذن الشافي سبحانه للداء بالانصراف عن جسدك ويأمر الصحة أن تعاود سيرتها الأولى، فإذا باللون الوردي يظهر على وجنتيك وتعود ابتسامة أذبلتها أيام المرض. يشفيك بسبب، ويشفيك بأضعف سبب، ويشفيك بأغرب سبب، ويشفيك بما يرى أنه ليس بسبب، ويشفيك بلا سبب. يشفي بالأعشاب، ويشفي بالأدوية، ويشفي بالغذاء، ويشفي بالماء. من الذي أودع أسرار الشفاء في الخضروات واللحوم وغيرها من النباتات والأشياء التي في متناول أفقر رجال الدنيا؟ إنه الله الشافي سبحانه. فلعلك مصاب بمرض وأنت لا تدري، وتأكل الطعام الذي فيه شفاءك وأنت لا تدري، تمرض ويشفيك وأنت لم تعلم أصلا بمرضك ولا بشفائك. وهو سبحانه يشفي بالصبر، ويشفي بالدعاء، ويشفي بالصدقة، ويشفي بالاستغفار، ويشفي بالتوبة، ويشفي بالرضا، ويشفي بلا شيء. عد إليه، لا يريد منك سوى العودة إليه، أن تتلمس الطريق المؤدي إليه. عد إليه بالرضا، عد إليه بالسجود، عد إليه بالتوبة، عد إليه بالاستغفار، عد إليه بالصدقة، عد إليه بالاعتراف. اطرق بابه ثم ارتقب الشفاء. ليس هناك مستشفى في الدنيا تداويك إذا لم يأذن الله لها بذلك. ليس هناك طبيب في العالم يستطيع أن يشخص مرضك إلا إذا أراد الله ذلك. أحد الأثرياء مصاب بالفشل الكلوي، يسافر به أبناؤه إلى مصر لزراعة كلية، فاتفق الأبناء مع أهل فتاة صغيرة في السن على مبلغ 100,000 ريال سعودي ثمنا لكليتها. وفي الصباح كان الجميع في المستشفى، فطلب الرجل قبل العملية بقليل اللقاء بالفتاة التي قررت بيع كليتها. دخلت إليه تمشي على حياء وهي خجلة، فسألها: ما الذي دعاك إلى أن تبيعي كليتك لشيخ كبير مثلي؟ قالت باستحياء: الحاجة يا عمي، أسرتي فقيرة وأخوتي في الجامعة، يجب علي أن أفعل شيء لأساعدهم. كأنها صفعته، أيقظته من سبات، نسي معه احتقان الدم الفاسد في جسده. تساءل في نفسه: أيعقل أن يستغني إنسان عن جزء من جسده، عن قدر من حياته، لأجل أن يأكل وأن يعيش؟ طلب على الفور أبنائه، فلما دخلوا عليه أمرهم أن يعودوا به إلى السعودية، فقد ألغى فكرة الزراعة، وأخبرهم أن مبلغ 100,000 صدق منه للفتاة لا يأخذ منه ريالا واحدا. وبعد مقاومة من أبنائه وغضب من بعضهم، رضخوا لرغبة أبيهم. وبعد عودته إلى بلده يذهب إلى المستشفى كالعادة لغسل كليته، وفي فحص دوري يكتشف الأطباء وبذهول أن كليته عادت للعمل من جديد. قدرة ملك الملوك على الشفاء لا تحتاج إلى جراح، إنه الملك الذي ينظر من علياء ملكه فيشفي مريضا ويسعد مكروبا ويعيد مسافرا ويبرئ جريحا. يمرضك لتعود إليه، فإذا عدت رفع المرض، إذ أنه لم يعد للمرض فائدة. يمرضك لتتواضع، فإذا تواضعت
وذللت له رفع عنك المرض لأنه لم يعد للمرض فائدة، يمرضك لتشعر بالآخرين، فإذا شعرت بهم رفع عنك المرض لأنه لم يعد للمرض فائدة، يمرضك ليختبر صبرك وإيمانك ورضاك، فإذا صبرت ورضيت رفع المرض لأنه لم يعد للمرض فائدة. الشافي الذي لن تحتاج إذا أردت الدخول عليه إلى موعد مسبق وبطاقة تؤهلك للعلاج أو تأمين صحي أو أن تأتي قبل الموعد بربع ساعة على الأقل، هو الله جل وعلا. فقط قل يا الله، فإذا بأعظم مستشفى إلهي تفتح أبوابها، إنها مستشفى الرحمة والقدرة واللطف والشفاء. هذا هو أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام الذي جاء ربه بقلب سليم من أي ذرة شرك قد تعتري قلبا ضعيفا، يقولها عليه السلام فيفهم المؤمن الدرس ولا يلتجئ إلا للحي الذي لا يموت، وإذا مرضت فهو يشفين. هو وحده لا أحد سواه يشفيني. ضع نقطة هنا، لن تحتاج إلى غيره إذا أراد شفاءك، ولن يفيدك غيره إذا لم يرد. ينتشر الجدري في جسد أيوب عليه السلام فتتشتت أسرته ويموت جميع أولاده وتتبعثر أملاكه وهو صابر محتسب، تشتعل الأسقام في أجساده وهو منكس الرأس لمولاه، وبعد سنوات البلاء يخرج من فمه دعاء على استحياء وممتلئ باليقين: رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فإذا بأبواب السماء تنفتح بالرحمة، وإذا بالأوامر العليا تنزل من فوق السماء السابعة لأجل ذلك المهموم المكروب، تنتهي في ساعة سنوات العذاب ليأتي عهد الشفاء. لماذا تذهب إلى غيره؟ لماذا تلتجئ إلى سواه؟ لماذا تثق بكل هؤلاء الموتى الذين يتحركون حولك وتنسى الحي الذي لا يموت؟ أبي هذه السرعة نسيته؟ أهكذا ظننت أنه يمكنك الاستغناء عنه؟ قد يكون الدواء أقرب إليك مما تظن. فها هو أيوب عليه السلام يؤمر أن يضرب برجله الأرض: هذا مغتسل بارد وشراب. لقد كان الدواء بالقرب منه، لم يكن ينقصه إلا مشيئة الله حتى تكتمل أسباب الشفاء. فلما شاء الله علم أيوب مكان الدواء فنجح الدواء بإذنه سبحانه. أنت لا تحتاج إلى أن تحجز إلى دولة بعيدة، فدواؤك قريب إن شاء الله. فقط احجز لقلبك رحلة إلى مدينة الرضا، فإذا رضيت عن الله أرضاك الله. اجمع يديك واتل اسمه في دعائك ثم امسح على جسدك. يرجع سبحانه بتلك النفثة أشياء كانت على وشك المغادرة. كل هؤلاء المرضى في المستشفيات ينتظرون الإذن لهم بالشفاء من الشافي سبحانه وتعالى. ليس هناك آه إلا ويسمعها، ولا ألم إلا ويعلم موضعه، ولا زفرة إلا ويرى نيرانها في الفؤاد. معه ستمسح أرقام وأسماء الأطباء، معه ستنسى مواقع المستشفيات، معه ستلغي مواعيد العيادة. ابن في غرفتك مستشفى جديدة اسمها السجادة، واعقد موعدا مع السجود، وسجل في قلبك اسما واحدا هو الشافي. اللهم يا شافي اكتب لنا شفاءك ورحمتك، واكتب شفاء لكل روح ضعيفة، ولكل جسد منهك، ولكل قلب متعب، إنك سميع الدعاء. أحبتي، عيشوا في ظلال هذا الاسم العظيم، وإلى أن نلقاكم في حلقة قادمة من برنامج دقائق مع المحبوب جل وعلا. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وصل اللهم وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. مهند العبيدي، كن نجما واترك أثرا.